مساء الخير عليكم. لو زهقتوا بقى من المحمر والمشمر والطواجن من أول رمضان، وعايزين بقى نعمل وصفة كده سريعة ومختلفة وطعمها حلو ومن غير كركبة مواعين كتيرة، الوصفة دي عشانكم. هنعمل النهاردة وصفة في حلة واحدة، سهلة وبسيطة وجديدة ومختلفة، طعمها تحفة. وصفة بصدور الفراخ مش تقليدية، هتعجبكم جدا وطعمها مختلف. بس قبل ما اقول لكم ايه هي الوصفة ونعملها مع بعض، لو انتوا اول مرة تشوفوني انا فاتن عوض، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبدأ الوصفة. هنبدأ أول حاجة بالخلطة بتاعة الكفتة. عندي هنا في طبق بصلتين متوسطين قطعتهم مكعبات، 2 حبة من الجزر برضو قطعتهم شرايح، وحبة من الفلفل الأحمر. خلطة الخضار دي هتدي طعم مختلف جدا جدا للكفتة ومميز، وهديها كده تيست حلو جدا. ضفتهم في الكبة وهبدأ هفرمهم كويس جدا فرم ناعم لحد ما تبقى قطع صغيرة جدا زي ما هنشوف دلوقتي. بعد ما اتأكدنا ان كل الخضار اتفرم ناعم جدا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، هشيل منه قد معلقتين كده كبار، عشان هنضيفهم بعد كده للسان عصفور عشان ياخد منه الطعم. هنحطهم على جنب. وعلى باقي الخضار اللي في الكبة عندي هنزل بصدور فراخ متقطعة تقطيع صغير، تقطيعة الشاورما. ده تقريبا مقدار 400 جرام من صدور الفراخ، اقل يعني اقل من نص كيلو. هضيفهم على باقي الخضار اللي في الكبة وهفرمهم برضو مع بعض. انا عايزة الخضار والفراخ يتفرموا مع بعض كويس جدا ويختلطوا، ويبقى عندي في الاخر زي كده العجينة، وعجينة كفتة عندي تكون ناعمة وكل مقاديرها مختلطة مع بعض. كده عندي خلاص بقت جاهزة زي ما انتوا شايفين، بقت عبارة عن عجينة وكل المقادير اختلطت وريحتها بجد تحفة. هنفضيها في طبق زي ما انتوا شايفين. هنبدأ بعد كده هنضيف عليها معلقتين كبار من البقسماط المطحون، عشان لو في اي مية في الخضار هيمتصها. وكمان كده كده كفتة الفراخ مش بتفك اصلا لان هي قوامها اصلا جيلاتيني. هنزل بعد كده برشة ملح، توم وبصل باودر، بهارات فراخ وفلفل اسود، تقريبا مقدار نص معلقة صغيرة من كل حاجة. ضفت التوابل على البقسماط المطحون على خلطة الكفتة، وهبدأ أعجنهم مع بعض كويس جدا لحد ما كل حاجة تختلط. كده عجينة الكفتة بتاعتنا بقت جاهزة، تقدروا كمان تستخدموا نفس الخلطة دي تعملوا منها حواوشي فراخ جبار، احنا عملنا قبل كده على القناة، تقدروا ترجعوا للفيديو بتاعه. هبدأ بعد كده هكور الكفتة بتاعتي لكور بحجم متوسط، حجم قد حجم الليمونة تقريبا. ما تصغروهاش عن كده عشان ما تنشفش، وما تخلوهاش كبيرة بزيادة عشان تستوي معاكم كويس. هنكور كل كمية الكفتة بنفس الطريقة. كمان في المرحلة دي لو انتوا حابين تفرزوها في الفريزر لأي وقت استخدام، وقت هتخرجوها تعملوا بيها الوصفة دي أو أي وصفة تانية، يبقى بعد ما هنكورها زي ما هم هحطهم على صينية لحد ما تتجمد في الفريزر. وبعد كده هقسمهم في أطباق أو أكياس على حسب استخدامي، وتطلعوهم بس على التسوية بعد كده في الوصفة اللي انتوا حابين تستخدموا فيها كور الفراخ. خلصت كل الكمية زي ما انتوا شايفين، عملت معايا كمية كبيرة ما شاء الله. تعالوا بقى نبدأ نسويها ونكمل باقي الوصفة بتاعتنا مع بعض. هجيب هنا عندي طاسة سخنة، ضفت فيها مكعب من الزبدة وعليه شوية من الزيت عشان الزبدة ما تتحرقش. بتأكد ان الطاسة اتسخنت كويس جدا، وببدأ بعد كده بنزل بكور الفراخ في الطاسة السخنة. بنزل بالكمية كلها لحد اما تتكرمل كده وتاخد لون التحمير الحلو من فوق ومن تحت ومن كل الجوانب، قبل ما نكمل باقي الوصفة. الوصفة دي زي ما قلت لكم الميزة ان احنا مش بنحتاج مواعين كتير فيها او اطباق كتير، هي نفس الحلة او نفس الطاسة بنعمل فيها كل الوصفة، وكمان بتتقدم فيها، فبتوفر وقت ومجهود وكمان غسيل مواعين عليكم، وفي نفس الوقت طعمها مختلف هيعجبكم جدا. كور الفراخ ضفتهم كلهم في الطاسة، بدأوا كده يحمروا وياخدوا اللون الحلو من فوق ومن تحت. طبعا هم مش هيستووا تسوية كاملة، احنا لسه هنسويهم بعدين مع لسان العصفور. بنشيل كده كور الكفتة من الطاسة، وعشان مكان الطاسة في نفس الدسم ده او الطعم كله بتاع الفراخ هنشوح لسان العصفور.
باقي الدهون اللي في الطاسة والطعم كله نزلت بشوية صغيرين كمان من الزيت، وعليهم مقدار كوبايتين كبار من لسان العصفور، وهبدأ هشوحهم بقى عشان اخد كل بقى البهاريز والطعم اللي نزل من الكفتة. انا عايزاه يطعم لي لسان العصفور. هبدأ هشوحه لحد ما ياخد اللون الذهبي الحلو، درجة اللون المظبوطة اللي انتوا بتحبوها. بعد كده عليهم هنزل عندي بمكعب من المرق، رشة من الملح، ورشة من الكزبرة، ورشة من الفلفل الأسود، ومعلقتين الخلطة اللي احنا شلناهم من الخضار في أول الفيديو، هنضيفهم على لسان العصفور. وعليهم هضيف كمان معلقة كبيرة من الصلصة. هي دي كل الإضافات اللي هنضيفها للسان العصفور. هبدأ كده هشوحهم مع بعض كويس جدا عشان الخضار ده يتدبل شوية وياخد من طعم كل لسان عصفور، كل حاجة تاخد من طعم بعض بالشكل ده. عليهم اخر حاجة هنزل بعد كده بمية تكون سخنة بتغلي، او لو عندكم مرقة فراخ تقدروا تستخدموها، بس احنا كده كده مش محتاجين لان احنا خدنا كل الطعم من الكفتة بتاعتنا. هغطي لسان العصفور بالمية السخنة. برضو لسان العصفور من الحاجات اللي مش بتاخد اصلا كمية مية كبيرة، يا دوب كمية مية تغطيه بس بالشكل ده زي ما احنا شايفين عليه. بعد كده هبدأ بقى هرجع كل الكفتة زي ما قلت لكم، احنا الكفتة ما استوتش بالكامل، احنا يا دوب شوحناها بس كده من كل الجوانب اخدت اللون الحلو. بعد كده هبدأ هنزل عليها هننزل بكور الكفتة على لسان العصفور عشان كله بقى يستوي مع بعضه. هنحطهم على نار هادية جدا يا دوب من 8 ل 10 دقايق. لسان العصفور هيتشرب وهيستوي ويفلفل كده، الكفتة هتكمل تسوية وكل حاجة هتاخد طعم من بعض. بصوا لسان العصفور لا عجن ولا اي حاجة، والريحة نفسي بجد تشموها خطيرة. الوصفة دي لازم تجربوها، منجزة وسريعة، وتغيير بقى بصدور الفراخ عن اي وصفة تانية. انا هنا زينتها برشة صغيرة كده من البقدونس على الوش، وغرفوها وقدموها بألف هنا. الكفتة جوسي جدا وطرية من جوه، وريحة الخلطة تجنن. لسان العصفور مفلفل واخد من الخلطة، بجد من الوصفات المختلفة المميزة اللي لازم تجربوها في اليومين دول كده في زحمة الكحك والبسكوت بتاع رمضان. اتمنى ان انتوا تجربوها وتعجبكم، وهستنى رأيكم فيها. استنوا مني ان شاء الله فيديوهات كتير ووصفات كتير مختلفة مميزة وسهلة وبسيطة من مطبخي، مطبخ فاتن عوض. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم.